هذا سؤال فيك ما تجاوب عليه، بس شو بتحس لما بتشوف صورك بالشوارع؟ سأليني مثل ذاك انه انت احسن ولا ابوك؟ لا عن جد انه بس الواحد مثلا يشوف صوره بالشارع شو بحس؟ صراحة ما بحس بشيء والله عن جد نهائيا، ما حتى ما يعني ما بتشوفها عيني وما بتشوفها العقل عمليا. لا بس وقتها العميد بسام كان لساته عميد، لاني معربشه لفوق والقناصه معباي، شو عم تعملي؟ انزلي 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 انزلي. قلت له okay خلص بدنا نغادر الغوطه. شو بدنا نقول؟ نحن مغادرين الغوطه، ما بعرف شو بدنا. الله يلعن ابو الغوطه. طفي موبايلك، طفي الطيران، انه نحن عندنا صواريخ وهيك، لكن الجيش السوري تعلم خبرات صار بدرسها لغير جيوش. روسي كان عم يحكي. حزب الله بالبدايات كانوا كلهم انه نحن حرب الشوارع ونحن الفضاحل، هلا لا لبدو اذا ملاحظ ما عاد سمعنا اصواتهم. بعتذرك سيدي، بعتذرك. الله يحمينا اياك، الله يحمينا اياك يا سيدي، يعطيك العافية ومبروك. الله يحمينا اياك. ما في فايدة، كله بيبوس الايد. اهلا وسهلا، سلموا على زملائكم. الله يحمينا اياك. ما بدنا الله يحمينا اياك. بعتذرك سيدي، بعتذرك. الله يحمينا اياك، الله يحمينا اياك يا سيدي، يعطيك العافية ومبروك. الله يحمينا اياك. الله يحمينا اياك. ما في فايدة، كله بيبوس الايد. حتى تحسي بالقرف، هي بلدنا سوريا، سوريا سوريا الخجل، حتى تحسي بالقرف، هي بلدنا سوريا سوريا سوريا. لا لا ما بتبين، ما بتبين، بس دي سلف. شكله موكب رسمي هذا، شيء ضابط، شيء حدا. هلا بنزح له نحن. شباب اللبنان لا حاطين صورتي، صورة حسن نصر الله. رجعت زهرت الغوطة دم الشباب. سلم عليكم. في سيارين، الناس رجعت على السيران، رجعت الحياة. ايه ايه على السيران. ما صدق خي ماشي مع موكب حراسة طبيعية. مين هذا؟ جماعة الحزب معقول؟ بده يكون أو الحرس؟ أهل الحرس بتطلع بمعركة الشهر بجسرين. بدي تبين معك السيارة نفسها. لا لا لا, لا ما بتبين، ما بتبين، بس دي سلف. شكله موكب رسمي هذا، شيء ضابط، شيء حدا. هلا بنزح له نحن. شباب اللبنان لا حاطين صورتي، صورة حسن نصر الله. رجعت زهرت الغوطة دم الشباب. سلم عليكم. في سيارين، الناس رجعت على السيران، رجعت الحياة. ايه ايه على السيران. عيني حكوا لي حسن انه طلع على فوق، قال ما قالوا ينصور، تصور ومعه مرافقة روس، يعني والله مو حلوة. قال حاطط رجله هيك على الحفة تبع قاسيون، نمر قاسيون. ما بنخلص من قصة الدبلوماسية لفوق نمر قاسيون. بدي غير شو بدي اعمل حالي؟ ما بعرف كنت او غير كني لاقي لي شي حيوان يعني. هن حيوانات. قال احلى شيء في مسمى جديد ما بتعرفه امجد. لا. اسد الاعلام. عرفتي ماشي بالتوازي مع سهيل تقريبا. سهيل مو فاضي، سهيل واقف حاطط رجله على جبل قاسيون وعم يصور. شفتها بالصورة؟ حكوا لك عنها؟ شفتها بعيني. انا حكوا لي حسن انه طلع على فوق، قال ما قالوا ينصور، تصور ومعه مرافقة روس، يعني والله مو حلوة. قال حاطط رجله هيك على الحفه تبع قاسيون، نمر قاسيون. عم نخلص من اسد الدبلوماسي لفوق نمر قاسيون. انا بدي غير شو بدي اعمل حالي. ما بعرف كنت غير كني. لا شي حيوان يعني.